وكانت منزعية جدا. قالت في خبر ما هو بزين لكن الله لا يجعل. قلت قالت اغتيل الشيخ عائض ومعه 5. اي نعم. فوالله صحت ورأسي وقلت إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. ثم قلت وأذكر بنفس اللحظات قول الله ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. قلت أي شرف أعظم لعائض من هذا. صحيح أن العاطفة تمنعنا من نحن نفارقه، لكن ما دام أجره على الله، أجل نبغاه يعيش يكون أجره علينا؟ لا، أجره على الله. فعزتني هذه الآية شوية. وإذا بالخبر يجيني سالم بس إصابة بسيطة وما هو 5 اللي ماتوا معه، 1 أو 2 هي واحد ويمكن ما في أحد. فبدأت أهدأ. طبعا اتصلت بالشيخ ما كان بإمكان، اتصلت باللي معه ما كان بالإمكان. والله إني فكرت أسافر، لكن قلت كيف أسافر وماذا سأصنع؟ والطريق أيضا إني أروح فأموت أنا هناك يقتلوني، لأني أكثر شهرة منه. الفلبين يخافون مني أكثر منه. اي والله. لكن قلت لا، غير هو ولا أنا، يموت هو اي نعم وعلشان يبقى الإسلام، لكن يموت الاثنين ولا وخلالك الجوف بيض يوصل. يا شيخ أنا أسجل موقف من باب الثناء على أهل الفضل. وأمرنا في الإسلام من يشكر الناس ليشكر الله. كان من أول من تواصل معي الملك سلمان ملك الحزم خادم الحرمين الشريفين والفاقي في الفلبين، وأمر بطائرة خاصة لنقل من هناك، وكان يستعجلنا في النقل إلى الرياض. وجاء اسمه الدكتور عبد الله البصيري سفير الملك خادم الحرمين في الفلبين، حول المستشفى إلى ضيافة وجند نفسه وأعضاء السفارة. هذا من وأشكر أهل العلم وأهل الدعوة على رأس فضيلة الشيخ الدكتور سعيد مسفر. ألقى خطبة في جدة وصلتني في الفلبين ووصلت ادعوا له. وهذا من الوفاء، لأن علاقتي معه ليست الآن من زمان. كما يقول داماي عند المنذر بن محرق أرى ظاهر الدنيا بهم صار مزهرا يدير علينا فضله وكساه مناصفة الحضرمية المحبرة. الله يجمعنا وإياكم بهذه المحبة في فردوس الأعلى. شيخ عايض، أنت تركنا الوالدة وهي مقطوعة عنها اتصالات الدنيا. أول معرفة لها بالخبر أو تواصل معها أو حديث لك معها؟ أتينا بحيلة أيضا. أيوة. فلما وصلت إلى الرياض وصلني في الطائرة قلت الآن بنحتاج، قولوا أنا بكلمها في الصباح إذا قامت، وأقول يا أم أنا رحت الفلبين. وكنت أكلمها أنا ترى في أثناء بعد العملية. وأسلم ناس قالوا ما دام تسلمون فاستمر. أيوة. لأن حريص عليه. قلت في زملائي قلت بيسلمون الفلبين ثم أمر على اليابان بجنبي ونكملهم. قالت مسلمين. فكذا. فلما جيت اتصلت الصباح وأخبرت قلت لا، لما جينا من الفلبين تأثرت يومه من البرد مريحة، ودي تجيني أنت وأخواني، ولا ما تبغين تجينا أنا باجي. قالت لا باجي ما في الرياض. في الرياض. فأتوا ما درت أنها مستشفى الحرس الوطني لأنه ضيافة وكذا. فدخلوا فقمت أنا كانت يدي كلها محجبة وعلي ثياب المستشفى، فألف لي شرشف كبير وواجه عند الباب وسلم على راسه وعلى يدها وجلسها قدامي، وكانت كثيرة الذكر والتسبيح. ما شاء الله عساك طيب متأثر أنت ولا شعرت بيدي. فأخبرته ثم أتيت أتنزل في الحديث قلت سبحان الله دعائك هذا شيء فوق الوصف. والله أنه صحيح. لأني قلت استودعك الله. وأخذت أمشي شوي وأمشي. قالت ايوه. وبعدين قلت ولكن واحد أتى يبغى سبحان الله سوء نجانا الله سبحانه أبشرك وما ما أصبنا بشيء. وجيت أسهل موضع إلى وقعت في السالفة. طبعا سالت دموعها لكن بثبات. قالت الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون، حسبنا الله ونعم الوكيل، الحمد لله إني أراك أمامي. الحمد لله. قلت أبشر السلامات وكل شيء. إلى من موقف الطريف كان بعض رسالة أعطي الوالدة. وأنا يدي اليمنى ما طبعا ما أقدر. واحرجني بهذا، فأخذت باليسار وأعطيت الوالدة. قلت ما حصلت الهدية انتبه هذا. لأن السواك الآن في اليد اليسرى شوية، لكنها بعدين انتبهت قالت مالك. قلت أنا يدي هذه متأثرة شوية. فتسهل الأمر الحمد لله. الحمد لله. لقد أحدثت هذه الحادثة للشيخ كرامات. نعم. من ضمنها 3 كرامات. نعم. يمتن الله بها عليه. نعم. أو مثل الشيطان. الناس كلهم يأكلون في يمينه إلا شيخ. ثانيا يصلي جالس مثل الشيبان. ثالثا يعني لا يسجد على الأرض. كرامات. قد صلى سيد ولد آدم صلى جالس بأبيهم صلى الله عليه وسلم. فاتقوا الله ما استطعتم. نعم. لا ويصلي في البيت مع النسوان مع الطب المسجد من ذاك الشيخ سعيد حفظك الباري لا يروح إلا في دول معروفة
هو عنده يروح السويد والدنمارك. أما الدول التي فيها أحداث وفيها طلاق وفيها اضطرابات، معروف عند الشيخ يقول أنا ما أستطيع أسافر، ما أروح لها أبدا، بعد 70 لا أسافر. في تركيا ابشر برجع. مشكلتي أني أمام جبلين. الله. اي والله. أحبابي، شكر الله لكم. شيخ عايض الحمد لله على سلامتك، وهنيئا لك ما أعطاك الله عز وجل من الأجر. وهذه الومضات التي ذكرتها أنت بهذه العفوية وبهذه البساطة تراها درس لي ولأمثالي من يستمع من المسلمين في مسألة إن الله عز وجل يمن على الإنسان بالثبات وبطيب الخاطر في المصائب إذا كان مع الله. الله يجعلنا وإياكم معه دائما.